Déjà انت اصلا ماكش حتجوز منها عندي، خلينا نخدموا خويا. اعطيني كارطه تاعي. نحينا. اعطيني كارطه تاعي. ما تعيط لهمش. اعطيني كارطه تاعي. لو كان جيتي pas demandé تيني، قلتي لي خويا والله غير نخليك. بلا ما ن demander ك. انت جيت جزتي قبلك. من هيه، لو كان جيتي قبلي جوزي هنايا. بلا ما ن demander ك جيت قبلك. خويا انت demander la permission معناها parce que جات ما قبل. ن demandé ش la permission، هي اللي جات مورايا، انا جيت Normal. قبلها، انا جيت قبلها. اعطيني كارطه تاعي. انا ما خلاش يجوز قبلك. خويا شو نهضر معاك. اعطيني كارطه تاعي. درنا caméra cachée، قصرنا معاك يا اخي، والله قصرنا معاك خويا، قصرنا معاك والله غير قصرنا معاك، والله غير قصرنا معاك. هاي يسلم عليك، والله اسمح لي. Moi demander la permission مني نخليك تجوزي انت. Caméra cachée، قصرنا معاك. علاش تحلف تزعف وبالخف تتقلق؟ سليم دارها بيك، يبغيك، راهو ي énerver فيك. هاي كاميرا من هيك، قول لهم صحة فطوركم، صحة رمضانكم. صحة فطوركم وصحة رمضانكم، يعطيكم الصحة. وهذا مع Le Grand Top Shop. الله يحفظك. ربي يحفظك خويا العزيز ويسمح لنا ولا قلقناك يا خويا. علاش تحلف تزعف وبالخف تتقلق؟ سليم دارها بيك، يبغيك، راهو ي énerver فيك. مشاهدينا الكرام، ما تزابيوش لانه هناك client واحد اخر نشوفوا la réaction تاعو ولكن بحكاية مختلفه. ابقاو معنا باش نشوفوا ردة فعل هذا الزبون. C'est bon، واحد هاتي دقيقة برك، rapidement rapidement. L'équipe كيما راكم تشوفوا deux jumeaux، الله يبارك، او خرج الاول وال deuxième دوك يدخل يهبلهم. حبيبي هبلهم. الحليب. D'accord، الحليب، هاي اتكل على الله. اه non. 188,000. ما عطيتنيش دراهم، والله ما عطيتني. لا تعرف ولا هاوي. والله العلي العظيم ما عطيتني دراهم. عطيتك 200، عيطت لك مالها، واش بيك؟ والله العلي العظيم ما عطاني. راحت خرجت دوكا، عيط لي ال manager، والله ما عطيت لك، عطاني دراهم. هاوي صاحبك عيط لك. عيط لك ما تصيرش. رفدتها وتقول لي ما سالم، اسمح لي سالم، هذا ال manager تاعي. ماشي نسيتهم، ما عطانيش دراهم. قال لك rapidement، رحت وخليتني، ديت شديتهم ورحت وخليتني. قال لي تبع شديت. ما شديتش دراهم، والله ما شديت. والله العظيم وشديتهم ولا في الطفلة هذه. صاحبي، ها وراهي وراهي، ها 200 كديها في 300 وحدها هنا 200. والله العلي العظيم ما مدي. والله والله العظيم عطيته، نروح معاه وين يحب. يعني كان تحلف فيها. والله العلي العظيم ما عطاني اياه، حتى ربي ما عطاني، والله ما عطاني، والله ما شديت دراهم. تحلف فيه. والله ما شديت دراهم ماي، والله. او يحلف يا الحاج. لو 200 باش جبتها له هنا، انت عيطت من قلت rapide وخليتني. La caisse ما تفتحاتش، والله يا والله ما ديت دراهم، ما شديت عليك دراهم. تثبت روحك، شوف روحك، راك شغل تدور بين الغاشي. يا ودي ها هي كما تكيتها في 200 ياك، ها هي جبتها 200 من نقبلوا حاجة. لك مدها لك، عيط لك. انا خرجت ال manager تاعي عاود وليت. ايه راني معاها، راني نشوف. وكيفاش نديروا دوكا؟ انا ما عندي ما ندير، عطيت له دراهم. حطها لك هنا. الحاج دوك ولا قال ما خلصش، ما تقدرش ما تخرج عطانيش السلعة. دراهم يا اخو، ما عطانيش دراهم يا اخو. لا لا، انا والله مانيش العلي خايف العظيم ما شديت دراهم. انا مانيش خايف منها، رزقي يا الاخر 200 تاعي بالي من صبحة ربي، من صبحة ربي بعد جبتها انا 200. انت الحاج اسمح لي، ما تقدرش تخرج بلا ما تخلص. Les caméras، عيط. عندهم les caméras. عيط عيط عيط. عندهم. عيط شوف. عندهم les caméras. اسمح لي، شوف الحاج، هاك خلصتوا الحاج. وراس ولادي حق هذا العاد عطيته 200 هنا وهو راه يحلف بالحلف تاعو الاول. وقيلا تشكهم وراه. تشكهم من الداخل ولا والله ما فتحتها. كاين والله ما شديت دراهم، اي كاين ما تجيش كاميرا تحلف. هنايا وهنايا. ايه بان تحلف، ما كان تحلف، نروح معك وين نحب. وشنو قال لك؟ نروح معك وين نحب. على ساعة. نروح معك الجامع وين تحب نروح معك. تحلف لي، نحلفك، نحلفوا في الحاج. نحلفوا في المصحف. إيه. بالك بكا واحد ساعة، قال لك صبر واحد ساعة الحاج. الليل ماشي غير الصباح. تصبر ساعة. ها انا 200 نستناها هنا، لازم تبان 200 شكون اللي فدها. ما نفدوهاش. لازم تبان يا الحاج. ما كي تبان. ما عطيتهاليش، ما عطيتهاليش، والله العلي العظيم ما عطيتها لي. هاي تك تحلف. راني نحلف. ان شاء الله راسي يطير لازم ما عطيتكش 200 من تك تحلف في ولا هذاك تحلف في ولا. انا كنت مشارك تكيتها. هذاك تحلفي والله. والله انا عاود نحلف لك والله. وراس ولادي، راس المرا نتاعي، عطيني راس انا هنا، 200,000 ديتها عطيتها لك. وانا راني نقول لك والله. يحلف. ما شديت دراهم. احلف احلف احلف، انا نستناك 12 تاع الليل. انا والله ما راني زاقد لك منها. الحاج وكان زعما ما تبانش كاميرا دوك. ها؟ وكان ما تبانش في 3 سنين الكاميرا وانا بلعت خدام له. لهنا. ما تبانش 3 سنين وانا خدام لهنا. تبان الكاميرا ولا غير بدت له هنا. ولا ما تسعاها. عندي 3 سنين وانا نخدم لهنا اخو. انا رافد معايا 500 200 دايرها واحد. الحاج سير مع بالكش نديرو. عاود ولا عشية ان شاء الله. ونفريوها. ما نوليش ولا غير سكلو هنا. خلي القضيان هنايا، خلي القضيان هنا، عشية عاود ولا ان شاء الله نفريوها. يا ودي قلت لك والله ماني زاغد له منه. بصح الحاج هكذا ما شغل. نروحش ما نقليش. ها؟ بطات القضية. والو ما فيهاش الحاجة. ما فيهاش ولا غير 200 ولا غير كانت. صحيح الحاج قال لك ما عطيتليش، هو يحلف. ها؟ هو يحلف. والله ما كاينه. صح يما. والله الا طاها لي. انا راني نحلف بولادي الاخر هذه كذبت في يدي. معليش معليش يا جون، عيط شوف الاسم. عيط له. سبق بولا. انا مازال ما حلفتش. هو هاي والله ما المرة كانت لهنا، لو كان شهدت باللي مديت ليه. شو؟ لو كان شهدت باللي مديت ليه. وراهي المرأة. وراني شاد معاك، ما كاينش اللي شاد معاك. هذا يشهد معايا. هاوليك ليه؟ انا مخفية. الحاج قصر معاك برك. قصرنا معاك برك. هذا ما هادو يتشافوا بصح الحاجة. هذا ما كانش يكذب، هذا ما كانش يكذب. ما شفتش دراهم هذا، صح ما شفتش دراهم. صحيت الرجل. علاش تحلف تزعل؟